مرحبا يا متابعينا الأعزاء. موضوعنا اليوم عن داليا العراقي. داليا علي صالح والدة في 2 مايو 1981، مغنية عراقية مقيمة في الأردن، وتعتبر واحدة من أشهر مطربين الألفية الجديدة في العراق. حياتها الفنية بدأت بالإداء بفرقة موسيقى شعبية عراقية في بغداد في مهرجانات بابل الاحتفالية، ومنذ ذلك الحين بدأت بحضور مهرجانات عديدة في الأردن. على أي حال، منذ انتقالها إلى الأردن تركت فرقتها القديمة ومتحركة في تقدم مهنتها مع تغير في الاتجاه الموسيقي. في عام 2003 طرح ألبومها محطات الشقا في الأسواق، وهو أول ألبوم موسيقي لها قدمت خلاله العديد من الألوان الغنائية. بينما تعد أغنيتها المصورة سلام الله بداية للنجاح، في عام 2007 بعد فوز منتخب العراق في كأس آسيا أصدرت أغنية مصورة بعنوان أسود الرافدين، فرحة لنجاح منتخبها بتلك البطولة. كما إنها أدت حفلات كثيرة في سوريا والأردن للجاليات العراقية الكبيرة هناك وغيرها الكثير. دخولها للتمثيل: في عام 2009 شاركت كممثلة في بطولة الفوازير الرمضانية زنود الست، وقلدت خلالها العديد من الشخصيات النسائية والرجالية في العراق أو الوطن العربي. وثم مشاركة تمثيلية لها كانت بعمل كوميدي بعنوان سامبا إلى جانب الفنان إياد راضي. شكرا لمشاهدتكم ومتابعتكم.